صباح الخير البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم، الف اهلين وسهلين في المطبخ، مطبخكم كيما نقول لكم كل يوم. اليوم جيت حبيت نشارك معاكم يعني الفال تاع يناير ولا راس العام كيما نقولوا له حنا هنايا، يعني حنا في العاصمة نقولوا راس العام. كل واحد كيفاش، اللي يحتفل اللي ما يحتفلش، يعني هذه عادات وتقاليد، حنا هذا واش درنا. المهم اسقاس مكاس، يعني حنا هذا العام كل عام نديروه، يعني يدخل علينا ان شاء الله بالربح والخير. هذا واش نتمناو من هاد العام كي يدخل، يعني يدخل ان شاء الله خفيف ونجوزوه بالصحة والهنا. يعني هنا درت لكم مقتطفات واش درنا واش ما درناش في السهرة تاعنا، يعني في طاولة العشاء، يعني حطيت لكم مقتطفات فقط، مانيش نحط les vidéos، يعني الله غالب كل واحد وكما يقولوا شغالاته. من داك كي تكون عندي الوقت راني نحط لكم فيديو ونحب نشارك معاكم ونبارطاجي معاكم. هنايا اليوم واش درت؟ درت شخشوخه كيما كل عام، يعني حنا نحبوا بزاف المواسم، يعني نديرو شخشوخه خاطش يعني ساير ليام ناكلو الرشته ولا طعام ولا بركوكس، يعني وشخشوخه يعني تكون ثقيلة، من داك نديروها هكا في المواسم نتلمو عليها. هذه هي. درت اليوم شخشوخه مرقه حمراء كما تشوفوا، جات يعني ما شاء الله، شهيتكم في الجنة، يعني جات روعه روعه ما شاء الله، عجبتهم كامل. هنا الدجاج تاعي عاود حمرته في المقله بالزيت والزبده، ومن بعد تشوفوا المقتطفات يعني كامل واش كاين واش درنا في السهرة. يعني ندو افكار بسيطة، كل واحد يدي من واحد حاجة. حنا الشخشوخه تاعنا نديرها انا بالخضره، يعني نحبوا الخضر، نديرها دائما قرعه واللفت، تعطي اللون شباب وتعطي الطعم تانيك بزاف بنين في المرقه تاعنا. هنا كنت نحمر في الدجاج، يعني حمرته كما قلت لكم في الزبدة والزيت باش يعطيني ال goût تاعو بنين. ومن بعد السهرة بين الحلويات لازم التراز اللي يكون حاضر بقوة هو الاساس في راس العام. وكاين اللي يدير العجين، كاين اللي يدير الخفاف، كاين يدير معارك يعني مسمن، كل واحد واش يدير. انا هذا العام درت البغرير، يعني دارت يما البغرير ربي يحفظها، درت نايمة البغرير وانا درت الحاجات الاخرين. هنا شخشوخه تاعي بعد ما سقيتها يعني جات ما شاء الله بالحميصه اكيد، ويعني وعام مربوح ان شاء الله علينا كامل كامل وعلى الجزائر ان شاء الله. هنا يعني تبدو مقتطفات فقط واش درت واش ما درتش. هنا السهرة تاعنا كما راكم تشوفوا معايا، درت المقيرط ودرت بنيون ودرت الجوزية، يعني خدمت كل حاجة في الدار. كما تعرفوني انا نحب الحاجة المصنوعة في المنزل، يعني ما نسيبورتيش نشري قليل ومن داك. انا نسيبورتي يعني الاعمال المنزلية، نسيبورتي الحاجة كي طيب في الدار وتندار في الدار، عندها le charme، عندها البنه، عندها بزاف امور. يعني كي طيبي هذيك الحاجة وتشوفي الناس ياكلوا فيها ويستبنوا فيها، c'est l'essentiel الدنيا وما فيها وتعجبهم اكيد. هنا درت المقيرط كيما راكم تشوفوا جاي يذوب في الفم، درتو باللوز وما حبيتش نديرو بالتمر، يعني درتو باللوز والجوز. ما كانش عندي تمر في الدار، يعني درتو هكاك، وكاين هو يجيب التمر يعني يجيب بزاف بنين. وهذا ما كان. المهم كما يقولوا لما فرحوا دراري صغار اكيد نشرو التراز، نشرو يعني واش كتب ربي، كل واحد واش كتب له ربي يشري. انا شريت لهم يعني كل عام نشري لهم هكا نفرح الدراري صغار. انا ال but تاعي يعني نحب نفرح الدراري صغار كل عام، يعني واش يقدرني ربي نشري لهم. هذا العام يعني ما شريتش بزاف كيما مالفا، شريت quand même، شريت الله يبارك، mais ماشي كيما مالفا نشري كتر. هاد العام يعني جات تمتم يعني في سمانه، انا مالفا نوجد له à l'avance، كي نقول لكم شهر من قبل ولا نبدا نوجد، نبدا نشري ونحط نشري ونحط حتى ال quantité على مرة. هاد العام كي ولات في سمانه شغل واش كان عندي شريت، ماشي كيما تشري وطمي تشري وطمي تكوني تخرجي هاكي لقيتي حاجة تشريها وتشريها وتحطيها. هاد العام شغل في سمانه شريت كلش، يعني ما كنتش موجدت له à l'avance. هذا واش كتبت، بصح الحمد لله يعني شريت الله يبارك quand même، يعني ما شاء الله، يعني فرحوا كامل دراري، يعني كفات الله يبارك، يعني كلينا حنايا وبعثنا الحق للناس، يعني ما شاء الله كما يقولوا ناكلوا ونوكلوا، ما حش ناكلوها وحدنا اكيد. هنايا كما قلت لكم يعني درت الجوزية جات ما شاء الله، يعني نهار اخر نديرها لكم. درتها بالعسل الحر والجوز، عسل الحر والجوز. والبنيون خلطت كامل واش كان عندي، جوز، لوز، gâteau génoise، chocolat à tartiner، يعني لمتها واش يكون عندك. البنيون هذا هو واش يكون عندك في الدار ديري، ما تتكلفي ما تتقيدي، واش عندك واش بقالك ديري. والبغرير تانيك جا هايل، دارتو يما بسميد، ما دارتش فيه الفارينه وما دارتش تاع ال mixeur، يعني دارت هذاك اللي نطموه هكا وندلكوه شوية. هي تحب ديرو بالسميد، ما تحبش ديرو بالفارينه كيما حنا. هادو ما تاع شوكولا بزاف بزاف بنان، finalement عجبوهم كامل، يعني ما شريتش منهم بزاف بصح مع الاخر عجبوهم. هذيك الحلوة اللي تشوفوها، هذيك الصغيرة الحمراء وهذيك الكحله، يعني تاع زمان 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 لا تشفاو لها، يعني اللي داخل فيها الكاوكاو، mais بزاف بزاف بنينه، تفكرني بيامات، يعني يامات زمان، يامات بكري. هذه هي البنات، نتمنى الفيديو تاع اليوم يعجبكم وتدوا منه افكار. وهذا ما كان، هذا هو الصح، اللمة في راس العام. نتمنى الفيديو يعجبكم وتدوا مقتطفات مليحة، ولا فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله نعاود نولي اليوتيوب ونعاود نحط لكم وصفات تكون صدقه جارية ان شاء الله. الوصفة اللي نحطها انا ما حش نستفاد منها والو، يعني نحطها نتمناها تكون صدقه جارية، اللي دير وصفه من عندي وتنجح لها تدعي لنا دعوه الخير. هذا ما كان، يعني انا كل وصفه ناجحة في القناة نديرها لكم، كل وصفه اللي نكون نخدم بها انا اللي نحطها في القناة تاعي، يعني وصفه ما نعرفهاش وما سيتهاش وما جربتهاش jamais ولا نحطها في القناة تاعي. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.